أهلا بكم في لومينا، حيث ينجلي الغموض ويشرق نور المعرفة. أنا كريم، رفيقكم في هذه الرحلة. وإلى جانب كريم، يسعدني أن أكون معكم في هذه المساحة المضيئة. هنا في لومينا سنتعمق معاً في كل ما يثير فضولكم. أهلا بكم في حلقة جديدة من لومينا. هل تساءلتم يوماً لماذا تبتسم الأسود حين تظن الضباع أنها انتصرت؟ العالم أجمع يتحدث عن خسارة كروية وعن ضياء لقب، لكن الحقيقة التي لا يجرؤ أحد على قولها هي أن المغرب لم يخسر شيئاً، بل تخلص من عبء صغير ليتفرغ للجائزة الكبرى. نحن لا نتحدث عن رياضة، بل عن عملية جراحية جيوسياسية دقيقة بترت أحلام المتربصين في مهدها. القيادة في الرباط لا تلعب من أجل تصفيق الجماهير في المدرجات، بل من أجل تغيير خارطة النفوذ في القارة السمراء وإعادة صياعة النظام العالمي الجديد. ما حدث كان درساً في الأستاذية السياسية، حيث تتحول الهزيمة الظاهرية إلى نصر استراتيجي كاسح يربك حسادات الجنرالات الذين لا يفقهون في لغة الدولة سوى الضجيج. كلامك يا كريم يضعنا أمام تساؤل حارق. هل يعقل أن تكون الدولة قد خططت فعلياً لتجاوز هذا المنعطف الرياضي من أجل أهداف أسمى؟ الجماهير العربية والإفريقية تتابع النتائج على الشاشة، لكن هناك من يتابع التحركات على رقعة الشطرنج الدولية. التقرير الذي بين أيدينا اليوم يكشف كيف تحولت مباراة إلى مسرح للصراع بين القوى العظمى، وكيف أن القرار السيادي المغربي كان يرى ما وراء الأفق، حيث الدماء أغلى من الذهب، والوضع الاعتباري للمملكة أثمن من مجرد قطعة معدنية تسمى كأساً. لنشاهد ما وثقه زميلنا إلياس في هذا الجزء من تقريره. Lumina, shedding light on the North African conflict. مباراة كرة قدم ومناورات سياسية دولية كبرى، شو الرابط بينهم؟ في هذا الشرح رح نشوف كيف ممكن جدل كروي بسيط يتحول لمسرح استراتيجي كبير بين القوى العالمية. فكرة غريبة جدا صح؟ بس هذا هو السؤال الأساسي اللي يطرحه التحليل اللي بين إيدينا اليوم. هل ممكن خسارة مباراة تكون انتصار استراتيجي؟ يعني سؤال يقلب كل المفاهيم اللي نعرفها. طيب، الفكرة الأساسية اللي يقدمها المصدر هي إن المغرب ما خسر، لا، هو تخلى عن الكأس وبشكل متعمد، والسبب أسباب استراتيجية أكبر بكثير من مجرد الفوز ببطولة رياضية. طيب كيف ممكن الخسارة تكون استراتيجية؟ الموضوع شوي غريب. التحليل يقول إنه الجواب موجود في قرار حاسم، قرار اتخذه الملك محمد السادس في لحظة دقيقة جدا. القرار كان ببساطة مصلحة البلد أولا قبل أي كأس. يعني حسب هذا التحليل المعادلة كانت واضحة جدا، كان في خيارين، كف فيها الكأس والكف الثانية فيها الحفاظ على أرواح الناس وإظهار موقف أخلاقي قوي، وبناء على هالكلام تم اعتبار القيم هذه أهم وأثمن من أي بطولات. وهذا الكلام كله يتلخص في اقتباس مباشر من المصدر الذي يقول: ذكاء جلالة الملك هو أننا تخلينا عن الكأس، لكن المغرب حافظ على أرواح أبنائه. Lumina, shedding light on the North African conflict. أرأيت يا سارة؟ إلياس وضع يده على الجرح. ذكاء جلالة الملك هو أننا تخلينا عن الكأس، لكننا حافظنا على أرواح أبنائنا. هذا ليس مجرد تبرير، بل هو فلسفة الحكم في المغرب. نحن نتحدث عن الوضع الاعتباري، تلك الهيبة التي تبنى عبر عقود من الاستقرار والقوة الروحية والاقتصادية، بينما ينشغل جيراننا في محاولة صناعة هوية من خلال صراعات وهمية وزعزعة استقرار مالي وبوركينا فاسو وليبيا. يتجه المغرب نحو المحيط الأطلسي ويفتح أبوابه لدول الساحل، ويحول المملكة إلى رقم صعب لا يمكن تجاوزه في أي معادلة دولية. الفرق بيننا وبينهم هو الفرق بين الدولة الأمة الضاربة في أعماق التاريخ وبين النظام العسكري الذي يعيش على افتعال الأزمات ليثبت وجوده.
هذا يقودنا إلى نقطة بالغة الخطورة ذكرها التقرير الاستراتيجي، وهي الخصم المصنع. عندما يتم تصنيف دولة جارة على أنها مجرد أداة وظيفية لزعزعة الاستقرار، فهذا يعني أن المواجهة لم تعد دبلوماسية، بل أصبحت وجودية. المغرب اليوم لا ينافس الجزائر، بل ينافس القوى العظمى على مقعد دائم في مجلس الأمن، وينافس مصر ونيجيريا على الريادة الإفريقية. الخصم المصنع يحاول دائماً استخدام ورقة حقوق الإنسان كخنجر مسموم في ظهر الانتصارات المغربية، وهي لعبة مكشوفة أصبحت متجاوزة في ظل النضج السياسي الذي تبديه الرباط. إلياس سيفصل لنا الآن كيف يتم تسليح هذا الملف ضدنا. Lumina, shedding light on the North African conflict. لكن لحظة، عشان نفهم القرار هذا صح ما نقدر نشوفه بشكل معزول. لازم نوسع الصورة شوي ونشوف السياق الأكبر. لازم نشوف طموحات المغرب الكبيرة، اللعبة الحقيقية اللي قاعدة تصير برا الملعب. وهنا نوصل لنقطة جوهرية ومصطلح مهم جدا في هذا التحليل، وهو الوضع الاعتباري. وشو يعني؟ يعني ببساطة المصدر يقول إن الهدف الأول والأخير للمغرب هو بناء مكانته وقيمته وهيبته على المستوى الدولي. طيب، كيف المغرب يبني هذا الوضع الاعتباري؟ الاستراتيجية حسب المصدر قائمة على 3 ركائز أساسية. أولاً القوة الاقتصادية، ثانياً القوة السياسية، وثالثاً القوة الروحية. وكل هذه الركائز تشتغل مع بعضها عشان تخلي المغرب قوة إقليمية أساسية ومهمة. طبعاً لما يكون في طموح كبير بهذا الحجم أكيد رح يكون في تحديات، وأهم تحدي هو المنافسين. وهون المصدر يطرح فكرة مثيرة جداً للاهتمام عن مين هم هؤلاء الخصوم وكيف يتم التعامل معهم. وهنا يتوضح منظور المصدر بشكل فريد جدا. شوفوا كيف يفصل بين نوعين من الخصوم، فيه المنافسين الحقيقيين مثل مصر ونيجيريا، وفيه الخصم المصنع اللي هو حسب التحليل الجزائر. المصدر يصورها كدولة وظيفتها هي زعزعة استقرار المغرب، وأنها صنعت من قوى خارجية لهذا الغرض. طيب، هالمنافسين كيف يردون على صعود المغرب؟ التحليل يتكلم عن تكتيك معين، عن سلاح جيوسياسي يستخدم ضده، وهو ورقة حقوق الإنسان. يعني الخطة المزعومة حسب المصدر تمشي بالخطوات هذه. الموضوع ما هو قضية أخلاقية بحتة، بل هو أداة ابتزاز. الهدف منها هو تعطيل تقدم المغرب، خصوصا طموحه الكبير أنه يأخذ مقعد دائم في مجلس الأمن. المصدر يختصر الفكرة هذه بوضوح في اقتباس يقول: آلية حقوق الإنسان جاءت كآلية للاستفزاز والابتزاز وورقة اقتصادية كبرى. Lumina, shedding light on the North African conflict. استمعوا جيداً لما قاله إلياس. آلية حقوق الإنسان جاءت كآلية للاستفزاز والابتزاز. هذا هو السلاح الوحيد المتبقي لخصومنا بعد أن سحب المغرب البساط من تحت أقدامهم في ملف الصحراء المغربية. لقد دخلنا مرحلة نهاية القصة، فمقترح الحكم الذاتي لم يعد مجرد حوار، بل هو واقع يدرسه خبراء القانون الدستوري في بريطانيا والعالم لتطبيقه ديمقراطياً. بينما هم ينشغلون في تسييس الرياضة وتلقين المدربين تصريحات عدائية، المغرب يبني العلامة التجارية الوطنية. نحن ننظم الكان والمونديال لنظهر للعالم بنية تحتية تضاهي أوروبا، وقوة تنظيمية تعكس نضج المؤسسات، وشعبا يتمتع بالنبل والأخلاق. نحن نسوق لنموذج حضاري، وهم يسوقون للبلبلة والتضليل الإعلامي. المثير للاهتمام يا كريم هو تلك المفاجأة التي قد تغير قواعد اللعبة الدولية بالكامل، والخاصة بالدعوة الأمريكية لتأسيس مجلس السلام العالمي. أن يتم اختيار المغرب كعضو مؤسس بجانب روسيا وتركيا ومصر، واستبعاد دول أخرى تفتقر للوضع الاعتباري والوزن الدولي، هو اعتراف صريح بأن المملكة أصبحت قوة وازنة تتجاوز محيطها الإقليمي. هذا المجلس المقترح من قبل ترامب هو البديل الحقيقي لمنظمة الأمم المتحدة التي أصابها الشلل، وهو المكان الذي سيثبت فيه المغرب هيبته الدولية عن بعد مناورات الابتزاز الحقوقي التي تمارسها القوى التي تريد تعطيل تقدمنا.
هذه هي الجائزة الكبرى التي تحدث عنها إلياس، مقعد دائم، نفوذ عالمي، وريادة روحية واقتصادية شاملة. المغرب اليوم لا ينظر تحت قدميه ولا يلتفت لصراح جلزاد أو حملات التضليل التي تمولها دول معروفة. نحن نسير وفق استراتيجية الحكومة الشاملة التي توحد الدبلوماسية الروحية تحت شرعية أمير المؤمنين مع الحنكة الاقتصادية والتكامل المالي في أفريقيا. الخصوم يشعرون بالرعب من هذا الصعود، لذلك نراهم يحاولون تحويل أي تعثر رياضي بسيط إلى جنازة وطنية، لكنهم ينسون أن الأسد يمرض ولا يموت، وأن المغرب كل مرة يخرج أقوى وأكثر تصميما على حسم المعركة لصالحه. لنترك إلياس يختم لنا هذه الرؤية المستقبلية. Lumina, shedding light on the North African conflict. إذن كل هذه الخطوات والمناورات، التخلي عن الكأس وبناء النفوذ والتعامل مع الخصوم، كلها تصب في هدف واحد: الجائزة الكبرى، الوصول لمكانة عالمية ثابتة ودائمة. والهدف النهائي حسب ما يطرحه هذا التحليل هو شيء محدد جدا: الحصول على مقعد دائم في مجلس الأمن الدولي. هذا المقعد هو اللي راح يثبت وضع المغرب كلاعب أساسي على الساحة العالمية. لكن القصة ما توقف هنا. التحليل يتكلم عن تطور جديد، تطور مفاجئ ممكن يغير كل قواعد اللعبة، وهو عبارة عن دعوة مزعومة، دعوة من شخصية ما كانت بالحسبان أبدا، وهو دونالد ترامب. طيب وشو قصة هذه الدعوة؟ المصدر يدعي أن المغرب تلقى دعوة ليكون عضو مؤسس في كيان جديد اسمه مجلس السلام العالمي. الفكرة من هذا المجلس أنه يكون بديل للأمم المتحدة للتدخل في النزاعات الدولية، والدعوات حسب المصدر وجهت لدول ثانية مثل روسيا، مصر وتركيا. لكن السؤال هو: كم يكلف مقعد دائم في هيئة عالمية جديدة مثل هذه؟ المصدر يطرح رقم، بصراحة رقم ضخم جدا. في النهاية اللي نشوفه هو كيف تحليل مثل هذا ممكن يحول مباراة كرة قدم عادية لرمز للعبة جيوسياسية أكثر وأعقد بكتير. وهذا يخلينا نفكر ونطرح سؤال مهم: مع كل التغيرات اللي تصير في العالم، هل ممكن تكون الرياضة هي ساحة الصراع الجديدة بين الدول؟ Lumina, shedding light on the North African conflict. في ختام هذا التحليل العميق يتضح لنا أن القصة ليست كرة قدم، بل هي قصة بناء مجد. إذا كنت مغربياً وتفخر بهذا الطموح، أو كنت متابعاً يبحث عن الحقيقة وسط ركام الأكاذيب، فلا تتردد في الانضمام إلى عائلة لومينا. اشترك في القناة الآن وفعل جرس التنبيهات، لأن ما نكشفه هنا لا تجرؤ منصة أخرى على قوله. اضغط على زر الإعجاب وشارك هذا الفيديو على أوسع نطاق، واترك لنا تعليقاً برأيك. هل تعتقد أن المغرب أصبح فعلاً أكبر من مجرد منافس إقليمي؟ نحن نقرأ جميع تعليقاتكم. شاركوا المحتوى ليعرف الجميع أن لومينا هي صوت الحقيقة والاستراتيجية. نراكم في الحلقة القادمة.